أصحابه الذين قاموا بإقامة الإسلام وبذلوا أموالهم وأنفسهم في سبيل الله وسلم تسليما كثيرا كثيرا. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أما بعد فقال الله تبارك وتعالى: فلما بلغ معه السعي قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وحكى الله سبحانه وتعالى في آية أخرى: واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما تقبل الله من المتقين إلى آخر الآية. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من له سعة ولم يضحي فلا يقربن مصلانا. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وعن زيد بن أرقم رضي الله عنه قال أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما هذه الأضاحي؟ قال: هي سنة أبيكم إبراهيم عليه الصلاة والسلام. قالوا: فما لنا فيها يا رسول الله؟ قال: لكل شعرة حسنة. قالوا: فالصوف يا رسول الله؟ قال: لكل شعرة من الصوف حسنة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا مولانا محمدا عبده ورسوله. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وخير الأمور عوازمها وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. من أطاع الله ورسوله فقد رشد ومن يعصهما فقد غوى. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. اللهم أمطر شهابيب رضوانك على السابقين الأولين من المهاجرين والأنصار خصوصا على الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر الصديق صاحب رسول الله في الغار رضي الله تعالى عنه. عمر الفاروق قامع أساس الكفار رضي الله تعالى عنه. عثمان ذي النورين كامل الحياء والوقار رضي الله تعالى عنه. وعلي المرتضى صل الله الجبار رضي الله تعالى عنه. وعلى الإمامين الهمامين الحسن والحسين رضي الله تعالى عنهما. وعلى سيدة نساء أهل الجنة فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها. أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون.
اللهم أيد الإسلام وأنصاره وأذل الشرك وأشراره. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم، واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم. اللهم ارحم على أهل فلسطين، اللهم ارحم على أهل فلسطين، اللهم ارحم على أهل فلسطين. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان. اللهم أهلك اليهود والنصارى والمشركين المرتدين. اللهم أهلك اليهود والنصارى والمشركين المرتدين. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأجل وأتم وأعظم وأكبر. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد। আমরা সকলে মোনাজাত করে তারপরে যাব ইনশাআল্লাহ। সম্মানিত মসজিদ কমিটি এবং ঈদগাহ কমিটি ভাইরা, আপনারা